السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب دايما في أحسن صحة وأحسن حال. معاكم مطبخ على قد ما أقسم مع أمل. النهاردة هنعمل إيه؟ هنعمل الفاصوليا الخضراء يا ولاد، اللي ولادكم ما بيحبوهاش خالص، بس هتعجبهم طريقتها قوي. وعندنا رز أبيض، ودي لحمة أنا سلقتها وحمرتها بطريقة حلوة قوي، هتعجبكم جدا جدا. يا ريت تجربوها، واذا عجبتكم ما تحرمونيش من اللايك والشير، يا احلى متابعين في الدنيا، متابعين مطبخ على قد ما اقسم مع امل. ويلا بينا. اول حاجة هنجيب حلة، وهنحاول نشوح اللحمة فيها. دي طريقتي انا، بحب اعمل كده دايما. احب اشوح اللحمة كويس جدا في اي مادة دهنية انت تحبيها. انا بحط معلقة سمنة، بتشوحيها كويس جدا كده لحد ما لازم تاخد النار عالية عشان تاخد الصدمة. وبعد كده هو بشوحها لحد ما لونها يغير، وابدا انزل عليها بهارات لحمه، فلفل اسود، ورق لور، وشويه جنزبيل، وافضل اقلب فيها كويس جدا لحد ما اشم ريحه التوابل. ابدا انزل بميه مغليه، اوعي تنزلي بميه ساقعه، لازم ميه مغليه. وبعد كده بنزل ببصلايه، انا ما بقطعهاش، بخليها زي ما هي. تمام. وبسيبها بقى ايه، تستوي مع راحتها. دي طبعا فاصوليا انا مفرزاها، ودي بصلتين صغيرين، ودي صلصة برضو احنا مفرزينها، وده توم مفري. وهنا عندنا فلفل اسود وكمون، فلفل اسود وكمون ونعناع مفروم وملح. لا، سكر مش ملح، الملح مش هنحطه دلوقتي خالص. تمام. هنحط بعد كده مادة دهنية، زيت. وبعد كده هنزل بالبصلاية، افضل اشوح فيها لحد ما لونها ما مش تتدبل، يعني اكتر ما تتدبل سنة يعني. تمام، عشان انا مش عايزة طعم البصل يبقى في الخضار. هفضل اشوح فيها كويس جدا لحد ما احس ان يعني بقت يعني مايلة للصفار يعني ايه، سنة كده. افضل اشوح فيها كويس قوي قوي قوي. نفضل نقلب فيها، وبعدين هنزل بجزء من التوم، مش كل التوم، يعني انا هنزل بنص التوم اللي انا وريته لكم. وهفضل اقلب فيه عشان انا عايزه التيست بتاع التوم يبقى ايه، المحمر والني. احنا هنحطه على مرتين. تمام. ونفضل نشوح في البصلايه مع التوم كده هوت بالطريقه دي. بصوا لونها بدأ يدخل في الذهبي، هبدأ انزل بالصلصه. تمام. وتفضلي بقى تشوحي فيها كويس قوي، لحد ما ايه، يعني هي الصلصة شبه متسبكة، احنا كنا عملناها مع بعض فهي شبه متسبكة يعني. وطبعا مادام في صلصة هيبقى في معلقة سكر، لازم ايه نحط لها معلقة سكر علشان تعادل الحموضة بتاعتها. بعد كده هننزل عليها بكوباية شوربة. اهو زي ما انتوا شايفين احنا بنقلب. اهو دلوقتي حطيت التوابل، الفلفل الاسود والكمون ومعلقة النعناع، يا ولاد هتبقى طعمها خطير، جميلة جدا جدا، وولادكم هيتذوقوها بطريقة تانية خالص. هبدأ انزل بقى بالفاصوليا، وافضل اقلب فيها مع الصلصة كويس قوي. يعني برضو انا عايزاها تاخد التشريبة بتاعة الصلصة. ونفضل نقلب فيها كويس قوي قوي، اهو زي ما انتوا شايفين. بعد كده هجيب بقية التوم اللي احنا كنا ركناه عشان يتحط وهو ني كده، ما يبقاش مش اخد طعم التشويحة، لا انا عايزاه ده بيعلي من طعم الفاصوليا قوي. وهنزل بعد كده بكوباية من الشوربة. تمام. وهسيبها شوية اقلب فيها كده، واسيبها شوية على النار، اهي تاخد وتدي مع بعضها، يعني تاخد من التطعيمات كلها مع بعض. تمام. بعد كده بشوية لما احس ان هي شربت الشوربة، كوباية الشوربة الاولانية، هننزل بقى نحط لها، نظبط لها الشوربة بتاعتها. طبعا هناخد من الشوربة اللي احنا عاملينها ونظبطها، وهنظبط الملح بتاعها، لان لاحظوا ان انا ما حطيت لهاش ملح لحد دلوقتي. بس الشوربة كان فيها ملح، فيعني ايه احنا بقى نبدأ نظبط الحدوقية بتاعت الفاصوليا. بصوا بقت جميلة وخطيرة ازاي، شكلها تحفة وطعمها خطير والله، ايه جميلة جدا جدا جدا. يا ريت تجربوها، واذا عجبتكم ما تحرمنيش من اللايك والشير، يا احلى متابعين في الدنيا. اهو معلقه دي معلقه سمنه انا بحطها في الاخر خالص عشان تعلي التست بتاعها.
يعني انا كنت عاملاها الاول بزيت، دلوقتي حطينا السمنه في الاخر علشان احنا لما بنحط السمنه في الاخر الطعم بتاعها بيبقى ظاهر قوي. تمام. جربوا الطريقه دي وهتعجبكم جدا، واذا عجبتكم ما تحرميش من اللايك والشير. يا احلى متابعين، والسلام عليكم.